اليوم نغوص في قصة استثنائية، اكتشاف مذهل ل33 عرق من الكوارتز الحامل للذهب في كلمين جنوب المغرب. هذا الاكتشاف يحمل إمكانات هائلة لتحويل الاقتصاد الوطني. من خلال بيانات دقيقة وتحليل معمق، سنفهم الأبعاد الجيولوجية والتأثير الاقتصادي والتحديات البيئية والاجتماعية. نتحدث عن عروق تتراوح نسبة الذهب فيها بين 6 و300 جرام للطن، مع العلم أن أغلب المناجم العالمية المربحة تعمل على نسبة 1 إلى 2 طن فقط. سنكتشف معا إمكانيات هذا المشروع، مخاطره، وكيف يمكن أن يشكل هزة اقتصادية للمغرب والمنطقة. خلال عمليات استكشاف دقيقة، تم تحديد 34 عرق كوارتز غني بالذهب في منطقة كلميم بحسب مصادر كبرى مثل ميروكا وورد نوز وإليماتن مو. هذه العروق تتجه من الشمال الغربي إلى الجنوب الشرقي، تظهر على السطح بعرض بين 40 سنتيمترا و1.5 متر، وتمتد أعماق تفوق 100 متر حسب تقارير انفستيم. يضاف إلى ذلك مصداقية الفحوصات المخبرية التي تمت من خلال عينات معتمدة وحفر علمي دقيق. الشركة المسيرة لوبالس تريدينج تعتمد مقاربة متعددة المعادن تشمل الذهب، النحاس، الليثيوم والمعادن النادرة، مما يبرز الأهمية الاستراتيجية لهذا الاكتشاف. من الناحية الجيولوجية، تقع كلمين في نطاق الأطلس الصغير المعروف بغناه بالأنظمة الهيدروحرارية. تشير الدراسات إلى أن مجرى نهر درعا القديم كان مصدرا تاريخيا للذهب، ولهذا فالمنطقة ليست غريبة عن هذا النوع من الاكتشافات. التركيبة الصخرية للعروق الذهبية تظهر ملمسا شريطيا وتشققات مع هالات تغير معدني، ما يدل على بيئة مناسبة لتكوين الذهب. والأهم أن جزءا من الذهب المكتشف يوجد في شكل حر، ما يسهل عمليات الاستخلاص والمعالجة. على الصعيد العالمي، تصنف مناجم الذهب ذات العيار 10 غرامات للطن كعالية الجودة، بينما نجد في كلميم تراكيز تصل إلى 300 غرام للطن، وهو رقم استثنائي وغير مسبوق. حسب إحصائيات USGS، أنتج المغرب سنة 2022 حوالي 6.8 طن فقط من الذهب، مقارنة بدول مثل غانا 130 طن سنوياً. يبرز هذا الاكتشاف فرصة للمغرب للارتقاء إلى مصف كبار المنتجين في حال تم تطوير المنجم بالشكل المطلوب. اقتصادياً، توفر مناجم الذهب عالية التراكيز عوائد مرتفعة حتى إن انخفض سعر الذهب عالمياً. الاكتشاف في كلميم يندمج ضمن محفظة الثروات المعدنية الوطنية التي تضم الفوسفات، النحاس، الليثيوم والمعادن النادرة. المغرب يمتاز باستقرار سياسي، بنية تحتية حديثة، وتحديث قانون المناجم سنة 2015، ما يعتبر عناصر جذب للاستثمارات الكبرى ويعزز فرص النجاح. على المستوى المحلي، سيسهم تطوير المنجم في خلق وظائف مباشرة وغير مباشرة، وتنمية المهارات لدى الساكنة، وتحفيز عجلة الاقتصاد الجهوي. الحصول على الترخيص الاجتماعي والتواصل مع المجتمع أمر جوهري لضمان نجاح واستدامة المشروع. شركة لوبالس تريدينج تؤكد على استراتيجية مسؤولة تدمج المجتمعات المحلية في خطتها طويلة الأمد. بيئياً، تقع كلميم ضمن منطقة شبه جافة، ما يجعل إدارة المياه تحدياً أساسياً في أي مشروع تعديني. هناك فرص لاعتماد الطاقة الشمسية للحد من الانبعاثات وتعزيز الاستدامة. إجراء دراسات الأثر البيئي وتدبير المخلفات، ثم تأهيل المواقع بعد الاستغلال، كلها شروط ضرورية لضمان توازن بين التنمية الاقتصادية وحماية البيئة. المسار الطبيعي لتطوير أي منجم يبدأ بالاستكشاف المتقدم، يليه الدراسة المبدئية ثم دراسة الجدوى، الحصول على التصاريح، التمويل، البناء وأخيراً التشغيل. غالباً ما تستغرق هذه العملية بين 5 و10 سنوات. ورغم ذلك،
فإن التراكيز العالية للذهب المكتشفة قد تتيح تسريع بعض المراحل عبر استغلال المناطق الأغنى أولاً. ستحتاج الشركة إلى حملات حفر منهجية واختبارات ميتالورجية ودراسات شاملة حول الحوكمة البيئية والاجتماعية. المستقبل يحمل عدة سيناريوهات. السيناريو المتفائل يؤكد توفر الموارد وانطلاق تطوير مسؤول ومندمج مع المجتمع والطاقة النظيفة مع انطلاق الإنتاج خلال 5 إلى 7 سنوات. السيناريو الحذر يتمثل في عراقيل إدارية أو اعتراضات محلية، تكاليف مرتفعة، أو انخفاض السعر العالمي للذهب، مما قد يؤدي لتأجيل أو حتى توقف المشروع. التحدي الأساسي هو تجنب المضاربات وبناء نموذج مستدام يفيد الجميع. في الختام، تمثل كالميم فرصة جديدة للمغرب لتعزيز مكانته في سوق المعادن العالمية. هذه الاكتشافات قد تكون بوابة لتنويع الاقتصاد وتعزيز النمو الجهوي، لكنها تظل رهينة بحسن التدبير البيئي والاجتماعي والحوكمة الرشيدة. يبقى الواقع يتطلب الحذر والواقعية، فبين التفاؤل بمعطيات قوية والتحديات، يظل المستقبل مفتوحاً. شكراً للمتابعة. لا تترددوا في إثراء النقاش بتعليقاتكم، والاشتراك في القناة ومشاركة الفيديو مع من يهتم بقطاع التعدين في المغرب.